تعرفه ده؟ ده عبيط قوي الواد ده راجل محترم يا محترم والله، ولد يلا محترم. لقيت يلا ده بقى في الشارع من غير ام ولا اب. لقيت تعمل ايه؟ الحمد لله. شفت الواد محمد راح يتقدم امبارح ورفضوه؟ مين؟ الواد محمد. محمد اللي هو اللي عارفه ده؟ ده عبيط قوي الواد ده راجل محترم يا محترم والله، ولد محترم. يلا لقيت يلا ده بقى في الشارع من غير ام ولا اب. لقيت؟ اه طب ايه اللي عرفك؟ ايش عرفني؟ الناس كلها عارفه ده الملجأ بتاعه اللي قاعد فيها وانا عارفه، كنت بشوفه وهو بيروح بالليل هناك. ده لقيت يلا ملوش اب ولا ام. ولد محترم، ما تقولش ده عبيط يجي في دماغه ازاي اصلا يجي عيل من الشارع ويروح يتقدم لناس محترمه؟ يجي ازاي هو؟ ها؟ عيل من الشارع محترم والله انت اللي محترم ولا فاهم. والله العظيم ولد محترم، ما اظنش في الناس يا ابني ده لقيت، ما اظنش في الناس. لقيت يلا اولاد الشوارع لقيت ازاي؟ ايه اللي عرفك يا راجل؟ بس خلاص اسكت جاي خد. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. كمل يا عم اللي انت كنت بتقول، سكت ليه؟ بقى احنا ما بنقولش حاجه. انت عملت تقول لقيت احنا بتاع ملجأ. كملوا يا جدعان عادي. صلوا على رسول الله. انا اقول لكم حاجه بسيطه. عليه الصلاه والسلام. دلوقتي انا اترفضت عشان انا ماليش اهل، صح؟ بس انا ماليش ذنب. انا ذنبي ايه؟ في 2 غلطوا ورموا البلوه ومشوا. ما احنا بالنسبه لكم بلوه. واحد تلاقوه مرمي قدام جامع، واحد تلاقوه مرمي في زباله، لا ما تعرفوش اهله مين ولا ابوه مين، وبتحطوا اللوم عليه هو. الناس كلها بتقول كده. يعني انتوا سايبين البدايه وماسكين في النهايه. الناس كلها بتقول كده. الناس كلها انت المفروض اصلا لو جيت تزعل مني عشان الكلام اللي انا قلته، مش من حقك تزعل مني. لو من حقك تزعل فمن حقك تزعل من الناس كلها، او من حقك تزعل اللي عمل فيك كده. ما تجيش تلوم علينا احنا. مين اللي عمل فيا كده؟ شوف انت بقى اهلك وانت ادرى بيهم. ايه اللي يخليك تترمي في الشارع؟ انا ما اعرفش اهلي دول فين اصلا. ماشي، ما انا بقول لك لوم عليهم. ما هو البدايه ايه القصه؟ ايه اللي خلاك تبقى كده من غير ام واب؟ هم اللي اجوا قبلي في الدنيا ولا انا اللي جيت قبلهم؟ هم طبعا، بس هم السبب اللي هم رموه. مين اللي يلوم على مين؟ انت ما تلومش علينا احنا غصب عننا، احنا شايفينك عيل بتاع شوارع. يبقى ازاي انت لو جاي لي انا مش هوافق ان انا ادخلك بيتي اصلا. عندك حق. بس فما تلومش علينا احنا. بتقولها فعلا. لو انا جيت لك انت مش هتدخلني بالظبط. وانا راح اعرف اصلك ايه ولا جاي منين؟ صح. ما اضمنش. بس اقول لك على حاجه صغيره. قول. الله اعلم ربنا كان عاين لي ايه لو انا وامي وابويا دول كانوا موجودين. ممكن كنت ابقى تاجر مخدرات، ممكن ابقى مدمن، ممكن ابقى عيل من بتوع الشوارع زي ما اللي انت شايفهم مرمين في الشوارع وفي الدنيا. لكن الحمد لله انا بحمد ربنا على اللي انا فيه. انا اتربيت في ملجأ لكن انا معايا شهاده. انت معاك شهاده؟ معاك شهاده ايه؟ انا مهندس. انت مهندس؟ لا يا راجل. والله العظيم. شفت بقى الفرق؟ ادي فرق بسيط. حاجه تانية، حاولوا يا جماعه بعد اذنكم، يعني الكلمه اللي انتوا بتقولوها، يعني مثلا ده لقيط او ده مش شارع. على فكره الكلمه ممكن تاخدوها بمزاح بهزار، انتوا تاخدوها بالنسبه لكم بهزار، بس احنا بتنزل علينا كانها جبل عشان انتوا مش حاسين اللي احنا فيه. فاتقوا الله فينا. احنا مالناش ذنب في اللي حصل، ده ذنب اهالينا، واحنا ما نعرفش حتى هم فين ولا هم مين. فانتوا ما تلوموناش على حاجه احنا مالناش ذنب فيها. احنا عايزين نعيش في وسطكم. ده اللي انا طالبه من حضراتكم. فعشان خاطر النبي انتوا علينا شويه وحاولوا تحتوونا، بدل ما نخرب البلد. لا، احنا هنصلح البلد. انا بقول لك انا مهندس، يعني مش حاجه قليله، والحمد لله بكسب من عرق جبيني وبحلالي. فعشان خاطرنا احنا عايزين نعيش، مش عايزين نفضل نتهان مدى الحياه. احنا مش ذنبنا اي حاجه، ده ذنب ناس تانية واحنا اللي شلنا الليله. ويا ريت الكلمتين دول لكل الناس. الكلمه ممكن بالنسبه لك هزار او تريقه، لكن بالنسبه لناس تانية تبقى كبيره قوي. فاحنا نخلي بالنا من الحته دي، يعني نحافظ على مشاعر بعض، نحب بعض، نخاف على بعض. صدقني ممكن اللقيط او اللي انت شايفه ملوش اهل او ملوش عز او ملوش عيله ممكن يرفعك، وواحد تاني معاه عيله ممكن يغطيك في الارض. فارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. سلام عليكم.